السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Je vais présenter une application mobile pour la gestion de supérات. تخدم مع une application bureautique à distance. Déjà كنت présenté une application bureautique pour la gestion de produits. Donc في هذا الفيديو إن شاء الله تلقاوه. Déjà كنت مبريزونتيه. Le lien تاعه تلقاه أسفل الفيديو إن شاء الله. Donc هاد l'application mobile نستعملو الكاميرا فون باش نقراو الكود بار تاع شاك برودوي. دونك لابليكاسيون هذه هي لي كود تاع لابليكاسيون. هنا نوفو برودوي باش ناجوتو ان نوفو برودوي. هنايا ستوك باش نافيشيو كاع لي برودوي اللي اجوتيناهم. نوفو فون باش نتعاملو مع لي كليون. تو لي فون باش نسوفغاردي هاد لي ترانزاكسيون اللي تعاملتو مع لي كليون. صح في النوفو برودوي واش عندنا الكود بار. هنا سكانو الكود بار. هنا ان شاء الله دوك من بعد نديبلوايو لابليكاسيون في ان تليفون موبيل باش نشوفو الخدمه. هنا ديزينياسيون نتاع هاد البرودوي، دات ديكسبيراسيون، لا كونتيتي، البري دو فون. هنايا في هادو دو شون عنده علاقه مع لابليكاسيون بيروتيك ا ديستون. هنا عندنا لادريس اي بي نتاع السيرفور، وهنا هادي سون نيميرو دو بور باش نعرفو لادريس اي بي نتاع صح السيرفور اللي راه حنا فيه. فيك دونك هذا هي 192.168.200 وهذه الصون لادريس اي بي. هذا نيميرو دو بور، هذا هو الصون. هنايا ستوك باش نافيشو كاع لي برودوي. دونك ستوك راه خاوي مازلنا تاع برودوي. هنا النوفو فون باش نتعامل مع لو كليون. هنايا نسكانو لو كود بار اللي جا باغي يديه الكليون. هنا لا كونتيتي، هنا كنكليكي كالك. هنايا البري اوتوماتيكمون يطلع، وهنايا ان تاكست فيه ديزينياسيون تاع البرودوي ولا كونتيتي والبري دو فون. هذا لوبجيكتيف تاع هاد التاكست باش من بعد نرسلوه فينا، نرسلوه افيك لو ويفي ان ابليكاسيون بيروتيك باش ايديتي ان تيكي باغ اكزومبل الكليون. هنايا هادو لي دو بوطون اللي راهم هنايا سيف لوكال. هنا باش خاطرش هاد لابليكاسيون تقدر تخدم غير في الموبيل وحده. سوفغاردو لي دوني في لابليكاسيون موبيل، وهنايا سيف سيرفر لوكال. سوفغاردو لي دوني في التليفون موبيل في لابليكاسيون بيروتيك. صح النوفو فون اوكي. وهنايا توت فون باش نشوف كاع لي فون اللي تعاملت مع لي كليون. صح. دونك هذه هي لابليكاسيون بيروتيك. هنايا عندك لو ستوك. دوك من بعد ان شاء الله يرسلو دي دوني ابارتير ان تليفون موبيل لا اون ابليكاسيون بيروتيك. وهنا لي فون باش نتعامل مع لي كليون، باش هنا نقد ايديتي ان تيكي ونقد ندير واحد لي ريشارج صح من بعد دوك نشوفوهم. هذه هي لابليكاسيون كنديبلوايوها سير التليفون موبيل. صح نكونيكتو افيك لو موديم. صح هنا بور اجوتي ان نوفو برودوي اوكي. سي نوفو برودوي. هنا نسكانو الكود بار. اوكي ديزينياسيون باغ اكزومبل هذا لو ايفي اللتر date d'expiration par exemple 08 17 la quantité par exemple 60. le prix de vente par exemple 35 dirhams. هنا عندنا لادريس بي نتاع السيرفور. سي بون هذه هي. هذه سون نيميرو دو بور. هنا كي نديرو سيف سيرفر لوكال successful registration local base اوكي data set successful lane server. دابا كي نمشي نشوفو لا باز دو دوني لوكال
نلقاوها هنا فريمون زادت. نمشي نشوفوها في لابليكاسيون بيروتيك. في لابليكاسيون بيروتيك دبل كليك. دونك هذه هي زاد ان رو تاع لي دوني اللي رسلناهم. دونك ديزينياسيون هذه هي لو ايفي ان لتر، كونتيتي 60، كونتيتي فون مازال ما بعد، كونتيتي ار هذه كونتيتي راست، دات ديكسبيراسيون وهذا البري دو فون. صح نزيدو دو برودوي باغ اكزومبل، نزيدو ان نوفو برودوي في الاخر. Par exemple, parfum axe date d'expiration 08 par exemple 2018, quantité par exemple 30, prix de vente 400 $. Save server, successful registration local base, data saves successful client server. نزيدو un nouveau produit. par exemple supposons هذا bref جافيل، date d'expiration facultative نقدر نخلوها خاوية. لا كونتيتي par exemple 70، prix de vente par exemple 80 $. save 7 بلوكاد. اوكي نمشيو للستوك. اوكي هادو هما لي دوني. هنا كي نكليكي على لو كود بار ولا ديزينياسيون هنا يطلع لي كونتيتي توتال، كونتيتي فون زيرو، كونتيتي راس، هذا دات ديكسبيراسيون. bref جافيل بري دو فون، كونتيتي توتال، كونتيتي راس، دات ديكسبيراسيون خليناها خاوية. اوكي كي نمشيو نشوفو كي نجيو لابليكاسيون بيروتيك نديرو اكتواليزي. هادو لي دوني جاو كود بار ديزينياسيون لي كونتيتي فون، كونتيتي راس، دات ديكسبيراسيون بري دو كاع لي دوني راهو جاو. صح نمشيو دروكا لي فون. supposons الكليو بغا يدير ليا لو ايفري بارفان اكس. نمشيو لنوفو فون سكان كود بار نتاع لو ايفري. اوكي كونتيتي خلوها كي نديرو كالك البري نتاعها اوتوماتيكمون يطلع لو تكست ديتاي نتاع هاد البرودوي ديزينياسيون باغ اكزومبل ايفري ان لتر، كونتيتي اللي دار ليا والبري. نزيدو سكانو كالك. اوكي كونتيتي توتال هي 435. كي نديرو سيف سيرفر لوكال successful registration local base data save سيرفر. صح انا ديتا سكسفولي ان سيرفر. هنا صرات لا ميزاجور نتاع لا باز دو دوني تاع ستوك. باغ اكزومبل كيما لو ايفري كان عندي 60، كونتيتي توتال كونتيتي فون 0، كونتيتي راس 60. دوكا كونتيتي فون تولي 1، كونتيتي راس 59. كذلك بالنسبه للبارفيوم اكس. صح كنمشي نشوفو ديتاي كي نولو كنمشيو للستوك. هنا كنمشيو لو ايفري. هنا شوف اوتوماتيكمون كونتيتي فون ولات 1، كونتيتي راس 59. كذلك بالنسبه ل بارفيوم كيما باف ما خربناش فيه ما تبدلش. نمشي نشوفو لابليكاسيون بيروتيك. في لابليكاسيون بيروتيك كي نديرو اكتواليزي ستوك اوتوماتيكمون كونتيتي فون تبدلت لي كونتيتي راس. كي نمشيو لي فون هاو نلقاو الراو زاد. هذا هو ديتاي نتاع النيميرو فون لو ايفري. واش دار ليا لو ايفري؟ سما لو تكست هو ديجا هنايا
صح نزيدو ان نوفو فون اخر. هنا في لي فون اللي زدناهم يبانو هنايا توت فون. ندخلو نلقاو الفون الاول اللي زدناه بيتي هادي بري توتال، وهادي لا دات نتاع لو فون. كي ندخل للديتاي ها نيميرو كليون بري توتال مارشونديز هادو هما لا دات بونسمال. هادو هما لي دوني اللي مشاو اوتوماتيكمون لابليكاسيون بيروتيك. صح نزيدو ان نوفو فون فيه لي برودوي ثلاثة اللي زدناهم. نوفو فون كار اوكي نخلوها هنا كار نزيدو هنا اوكي نخلوها نزيدو سميناها زومبي دراف. هنا في لاكونتيتي هادي نردوها باغ اكزومبل باش يولو قاع على كونتيتي دو اوكي سيف سيرفر لوكال اوكي ديتا سيف سكسفلين سيرفر صح ديتا ودي سكسفلين. اوكي كي نمشيو دروكا ستوك دراف زافيل خرجوا من ستوك زوج داهم هادو كونتيتي دو كونتيتي راس 68 كذلك بارفيون 2 كذلك لو يوتيوب. نمشيو نشوفو في لابليكاسيون هنايا في كونتيتي فون اوتوماتيكمون تبدلت. صح نشوفو لي زوبيراسيون اللي نقدو نديروه على الستوك قبل ما نمشيو لي فون. صح انا نقد ريشيرش بار كومبار باغ كيما كات ندير ريشيرش يجيني قاع اللي يبداو بالكات تياليزي. نقد ريشيرش بار ديزينياسيون باغ اكزومبل اللي يبداو بالبي بي ا نديرو ريشيرش. هنا نقدو نشارجو بار كونتيتي راست باغ اكزومبل نقول له عطيني هنا الكونتيتي راست باغ اكزومبل نقول لها باقي اللي قل من 10 في ستوك ولا قل من العدد اللي نحدده هنا. باغ اكزومبل كيما هنا نقولو كونتيتي راست اللي قل من 30. كي نديرو ريشيرش يجينا غير هادي. نمشيو نشوفو لي فون. هنايا كذلك في لي فون عندنا لا بوسيبيليتي باش نسيبريمو. هنا نانسيري اللي يدير اللي باغي نسيبريميه باغ اكزومبل دو نمشيو للسيب. هنايا كذلك هادي سيب باش نسيبريميه من لا باز دو دوني لوكال في لا باز دو دوني تاع السيرفور. هنا باش نسيبريميه غير لوكالمون. كذلك بالنسبه ستوك هنا نكليكي على هذا لو شون باش نسكاني الكود اللي راني باغي نسيبريميه. نكليكي سير سيبريمي. كذلك هنايا نسيبريمي اوتوماتيكمون لي دوني يمشيو من هاد لو بوطون من اللوكال بيز والسيرفر وهنايا غير من اللوكال. دونك هنا في لي فون كي نديرو اكتواليزي عندنا اوتوماتيكمون لو فون يجيني. لكن كليك عليه لو ديتاي تاعه هنايا. قلنا واش هما لي زوبيراسيون اللي كنت نديروهم صح. باغ اكزومبل هنايا المونطو توتال 595. هنا باغ اكزومبل بريفيرسي نديرو 600. كليكو سير اونطري اوتوماتيكمون يطلع لي البري راست. ونقد امبريمي هذا هنا امبريمي امبريمي. هنا باغ اكزومبل صار باغ اكزومبل قصيص باغ اكزومبل هنايا باغ اكزومبل هنايا نسوازي البيرو نسميه باغ اكزومبل انجستري. هذا لو فيشي يجينا هنا في ورقة اسيس نقد امبريميه لو كليون.
اوكي. هنا واش هما لي زوبيراسيون اللي نقدو نديروهم هنا في لي فون. صح هنايا نقد نروشيرشي بار نيميرو فون باغ اكزومبل نيميرو 1 ريشيرش. هنا نقد نروشيرشي بار دات. هنايا تقريبا عندنا غير لا دات تاع اليوم 9 3. هنا كي نكليكي هنا باغ اكزومبل نشوازي لا دات باغ اكزومبل 3 جوسكا باغ اكزومبل 3 تاع اوجوردي. كي ندير روشيرش يجيني هنايا البري دو فون توتال ولا سوم تاع لا كولون بري دو فون. هنا لو نومبر دي كليون. دونك هنا كي نكليكي هنا بري فيرسي باغ اكزومبل 455 بري غير زيرو نقدو امبريموه. هذه هي صح. هنايا تقد تختار لا طاي اللي راك باغيها. كي تفوق A4 ولا A5 A5 par exemple. A2 ça dépend على ولا بغيت امبريميها. اوكي دونك هذه هي لابليكاسيون.